لتسهروا أجمل سهرة عراس السنة. ما إلكن إلا ال MTV. توقعات، فنانين، ضحك وجوائز كتيرة ناطرتكن مع كارلا حداد. ينعاد عليكم. مباشرة من صالة السفراء بكازينو لبنان. وضيوفنا بهالسهرة المميزة النجمة اللبنانية يارا، النجم جوزيف عطية، سارة الهاني، نايا، سمير، ناجي القسطى، نادر الأتات، فيفيان مراد وربيع بارود. ولتشاركوا معنا وتربحوا أهم الجوائز بعتوا رسالة أو SMS مع الحرف راء سين أو NY على 1068. سهرة ال MTV عراس السنة ما بتشبه ولا سهرة، ابتداء من 8:45 المساء للصبح.